الان غادي نكملوا على لي سويت غيال. دونك واخا التفاعل ما كاينش بزاف كتخليونا لي كومونتير باش نعرفوا واش هادشي عجبكم ولا ما عجبكم. دونك كنا درنا لا ديفينيسيون ديال لا ليميت سي كوا اون سويت كونفيرجونت. دونك شفنا بلي توت سويت كونفيرجونت اي بورني هنا فين وقفنا في الفيديو اللي قبل. دونك اللي مازال ما شافش الفيديو يرجع لاشين راه غادي يلقاه. دونك توت سويت كونفيرجونت اي بورني بيان سور لا ريسيبروك اي فوس. Mais quand EN converge, ceci entraîne que EN borné. Le théorème شفناها في الفيديو اللي قبل ودرنا لا ديمونستراسيون علاش الا كانت كونفيرج الوغ اللي بورني، حيت ابارتيغ دان سيغتان غو داك لي تيرم كاملين كيكونوا بين ال موان ابسيلون مع ال بلس ابسيلون، وهذوك اللي قبل من تحت ان زيرو راهم عدد فيني دونك سون بورني، ولا غيونيون ديال دو زونسومبل بورني دونك لي بورني. هذا هو لا ديمونستراسيون. لا ريسيبروك ماشي صحيح، تقدر تكون او ان بورني ولكن او ان ماشي كونفيرجونت. بحال هاد ليكزومبل الا خديتي او ان دو تيرم جينيرال موان 1 على بويسونس ان، هاد لا سويت الي بورني. علاش؟ حيت كنكون سوا ان ابارتيان ا ان عندك او ان اون فالور ابسولو كتساوي واحد، elle est constante donc elle est bornée ولكن هي ماشي كونفيرج. مفهوم؟ elle est diverge حيت هادي ما عندهاش لا ليميت، مره كتساوي واحد مره كتساوي موان زان. ودايوغ ان بون اكزيرسيس اللي بغا يفهم لا ديفينيسيون ديال لا كونفيرجونس مزيان يبين علاش هادي ماشي كونفيرج بلا ما تستعمل لي سوسويت. كاين اللي غادي يقول لي عندها دو سوسويت و دو زين غادي تمشي هنا او دو زين كتساوي واحد و دو زين بلس 1 كتساوي ناقص واحد، اذا هذه الليميت ديالها واحد وهذه الليميت ديالها ناقص واحد. دونك لي سوسويت عندهم دي ليميت ديفيرونت دونك لي ديفيرج. وي سي كلير، ولكن بلا ما تستعمل لي سوسويت اون اوتيليزون جوست لا ديفينيسيون. علاش او ان كتساوي موان زا لا بويسونس ان ديفيرج. سي ان بون اكزيرسيس اللي بغا يستعمل لا ديفينيسيون ويزيد تبان ليه المعنى ديال لا ديفينيسيون فين كاين. ولا بغيتو ندير هاد لا ديمونستراسيون صحوا عليا في لي كومونتير غادي نقول لكم علاش. الان غنديروا لي زوبيراسيون سور لي ليميت، يعني لا سوم دو دو ليميت، البرودوي ديال دو ليميت، عدد مضروبه في الليميت انسي دو سويت. دونك تيوريم دونك غادي ناخذ دو سويت كونفيرجونت سوا ان et Vn deux suites convergentes غادي نوطيو الليميت ديال ان تيغالا L1 et limite ديال Vn تيغالا L2. Premier point, la suite En plus Vn est convergente et limite ديال En plus Vn هي la somme ديال les limites هي L1 plus L2. Deuxième point, En fois Vn est convergente et limite ديال En fois Vn est égal à L1 fois L2. Donc le produit dial les limites. Troisièmement, quel que soit lambda appartient à R, la suite du terme général lambda En est convergente et limite dial lambda Vn ou la En c'est la même chose, donc lambda En c'est oui lambda fois L1. Quatrièmement, c'est quel charte, quel que soit n appartient à n, Vn déverrouille 0, alors la suite de termes général En sur Vn est convergente
et limite ديال او ان sur في ان كتساوي ال 1 على ال 2. Donc voilà le théorème. Donc il a كانت او ان في ان دو سويت كونفيرجونت او ان كتمشي ل ال 1 في ان كتمشي ل ال 2 alors راه او ان زائد في ان غادي تمشي ل ال 1 زائد ال 2 c'est-à-dire ليميت ديال لا سوم هي لا سوم ديال لي ليميت. autrement dit هكا نقدروا نكتبوا هكا ليميت ديال او ان زائد في ان كتساوي ليميت ديال او ان زائد ليميت ديال في ان. البرودوي كيكون كونفيرج والليميت ديال البرودوي هي الليميت الاولى مضروبه في الليميت الثانيه. وكما كانت لاندا بارتيان ال لاندا مضروبه في او ان كتكون كونفيرج والليميت ديالها هي لاندا مضروبه في الليميت ديال او ان. وإلا كانت في ان ديفيرونت زيرو باش نقدروا نقسموا عليها يعني راه او ان على في ان كتكون كونفيرج و ليميت ديال او ان على في ان هي ال 1 على ال 2. انا خصني نزيد باردون لا كونديسيون ال 2 خصها تكون ديفيرونت زيرو باش نقدروا نقسموا عليها حيت الا كانت زيرو ما يمكنش نقسموا عليها حيت يقدر واخا تكون في ان ديفيرونت زيرو يقدر ال 2 تكون كتساوي زيرو بحال سويت 1 سور ان 1 سور ان اللي ديفيرونت زيرو ولكن الكونفيرج غير زيرو. بالنسبه للناس اللي كيقراو ليسباس فيكتوريال في الجبر ولا الناس اللي معاودين العام ولا شي حاجه ولا ديجا سمعوا باسباس فيكتوريال هاد لو بوين 1 مع لو بوين 3 كيبينوا ليا بلي لونسومبل دي سويت كونفيرجونت est un espace vectoriel sur R. حيت la somme ديال دو سويت كونفيرجونت هي كونفيرجونت produit d'un réel lambda fois une suite convergente est convergente. C'est un espace vectoriel. La limite, c'est une application linéaire. Donc, on va rendre une proposition. Donc, soit une suite convergente, soit une suite convergente. On converge vers CD, une suite convergente telle que et limite dial en كتساوي n. Alors, il existe n0 appartient à n tel que quel que soit n كبر من هاد n0 en et l en même signe. دونك هادي مهمه بزاف. دونك شنو كتقول لا بروبوزيسيون هي الا كانت عندك او ان كونفيرج او ان طونفير فيغ ان الوغ ا بارتير دان سيغتان رون كتكون الاشاره ديال او ان مع الاشاره ديال ال كيف اما كيكونوا بوزيتيف بجوج اما كيكونوا نيجاتيف بجوج فهم ما كتكونش عندهم اشاره مختلفه باينه حيت باغ ديفينيسيون ديال لا كونفيرجونس شنو كتقول هي كلكو سوا ايبسيلون بوزيتيف il existe n0 appartient à n quel que soit n كبر من n0 كتكون القيمه المطلقه ديال او ان ناقص ال صغر من ايبسيلون. هاد او ان موان ال صغر من ايبسيلون نقدروا نعوضوها او ان محصوره ما بين ال موان ايبسيلون مع ال بلس ايبسيلون. دونك في هاد ليكريتور كتعطينا الا كانت ال بوزيتيف يعني راه هنا صالح هادشي صالح لتوت لي زيبسيلون كيما بغا يكون ايبسيلون. دونك الا كانت ال بوزيتيف غادي نختاروا ايبسيلون باش تكون ال ناقص ايبسيلون بوزيتيف يعني واخا نحيدو من ال ايبسيلون غادي تبقى بوزيتيف كاين داك ايبسيلون يكفي انك تاخذ ال سور 2 نقص منها النص ديال ال تاخذ ايبسيلون هي ال سور 2 ولا ال سور 3 ولا ال سور 4 ولا ال المهم تنقص منها شي حاجه صغيره من ال والا راه بوزيتيف دونك من حقك تنقص منها ال على جوج حتى هي راه بوزيتيف ولا ال على 3. الا كانت ال نيجاتيف خصك عاوتاني تزيد على ال شي حاجه صغيره باش ما توليش بوزيتيف تقدر تزيد عليها غير النص ديالها ولا الثلث ديالها ولا الربع ديالها وغادي تبقى نيجاتيف وغتكون او ان محصوره ما بين نيجاتيف ونيجاتيف. اذا نيجاتيف كانت ال بوزيتيف غتنقص غير شي حاجه صغيره غادي تكون هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف او ان محصوره ما بين شي حاجه بوزيتيف دونك اللي بوزيتيف مفهوم. دونك ا بارتير دان سيغتان رو كتكون او ان مع ال عندهم نفس الاشاره
اما بوزيتيف بجوج اما نيجاتيف بجوج. وهذا الشيء كامل بيان سور الا كانت ال ديفيرون زيرو، اما الا كانت ال زيرو راه ما عندنا ما نقولو. دونك توجور خصني نزيد لا كونديسيون ديال الشرط ال ديفيرون زيرو. حيت الا كانت ال كتساوي زيرو راه ما كتسبش لا سالبه لا موجبه، تقدر تكون كتبدل وتجي لتما بحال موانزه الا ما كانتش ديفيرون زيرو. عاوتاني باش تشوفوا الانتيغي ديالها بحال في ان كتساوي موانزه على بويسونس ان سور ان، هادي غتمشي لزيرو طونفير زيرو واخا فيها موانزه على بويسونس ان، حيت مره كتكون واحد على ان مره ناقص واحد على ان، ولكن في بليس لانفيني توجور غادي تمشي لزيرو. دونك نوتر تيوريم soit EN et VN de suite convergentes. Donc de suite convergentes, telles que EN va se de VN, quel que soit N appartient à N. Alors, donc il y a une jauge convergente, ou qu'il y a EN sera de VN, alors حتى الليميت ديال او ان كتكون صغر من الليميت ديال في ان. بالنسبه للبروف دونك غنديرو بلابسورد. سوبوزون كو دونك غنسوبوزيو العكس بلي الليميت ديال او ان اكبر قطعا من الليميت ديال في ان. بيان سور راه ما كنديرش لوغسك ان طونفير بلس لانفيني حيت داكشي باين حنا كنخدمو غير في بلس لانفيني بلس 8. دونك الوغ اون بوز. دونك غنحطو هاد لا سويت دو في ان كتساوي او ان موان في ان. الوغ دابخي لو تيوريم اللي شفنا على العمليات على النهايات، الليميت ديال دوبل في ان غادي تكون هي الليميت ديال او ان موان في ان اللي هي كتساوي الليميت ديال او ان ناقص الليميت ديال في ان. مفهوم؟ هذا راه لي تيوريم. كاين شي واحد غادي يقول لنا راه ما كناش شفنا ناقص. الا ما كنتيش شفتي ناقص تقدر تكتبها هكا الليميت ديال او ان زائد ناقص في ان. دونك هذا مجموع ديال جوج لي سويت متتاليه الاولى زائد الثانيه، وهذه راه لاندا مضروبه في ان. لاندا هي ناقص واحد، وحنا شفنا لاندا في او ان وشفنا او ان زائد في ان. دونك هذا المجموع وهذا لاندا في ان. فهمت؟ دونك كتعطينا الليميت ديال او ان ناقص الليميت ديال في ان. حنا سوبوزينا بلي او ان كبر من الليميت ديال في ان، اذا هذه غادي تكون بوزيتيف. وشنو شفنا في لا بروبوزيسيون؟ شفنا بلي لا بروبوزيسيون بلي ابارتيغ دان سيغتان رون لا سويت كتكون عندها نفس الاشاره مع لا ليميت. حنا لقينا لا ليميت بوزيتيف، اذا il existe واحد ان زيرو ابارتيان ان كيلكو سوا ان كبر من ان زيرو غادي تكون عندنا دوبل في ان حتى هي بوزيتيف، عندها نفس الاشاره ديال النهايه ديالها والنهايه بوزيتيف. شنو معنى ديال هذا الشيء؟ كاين واحد ان زيرو كيلكو سوا ان زيرو دوبل في ان كبر من زيرو، سيتادير كاين واحد ان زيرو ابارتيان ان كيلكو سوا ان كبر من ان زيرو غادي تكون عندنا شنو هي دوبل في ان بوزيتيف. دوبل في ان هي او ان موان في ان، غتكون او ان موان في ان بوزيتيف. سيتادير غادي تكون واحد ان زيرو ابارتيان ان بوزيتيف ستريكتومون حيت هنا لا ليميت ستريكتومون بوزيتيف كيلكو سوا ان كبر من ان زيرو غادي تكون عندنا او ان كبر من في ان. ابسورد، حيت في التيوريم قلنا بلي او ان صغر من في ان كيلكو سوا ان، لا قبل ان زيرو لا مورا ان زيرو، ديما او ان صغر من في ان. حنا لقينا بلي ابارتيغ دان سيغتان رون او ان كتكون كبر من في ان. دونك سو كي ابسورد دونك الليميت ديال او ان اي انفيريور على الليميت ديال في ان. دونك فوالا بالنسبه لهذا الفيديو. دونك كنتمنى تدعمونا بالاشتراك في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وخليو لينا لي كومونتير الا عندكم دي رومارك ولا دي زيكزيرسيس اللي بغيتو نخدمو قولوها لنا في لي كومونتير ولا تواصلوا معنا في الفيسبوك. وما تنساوش تبقاو تبارطاجيو اللين ديال لاشين في لي جروب الاخرين باش يكثروا الطلبه اللي متبعين معنا يستافدوا وتشجعونا باش نخدموا معاكم. بون كوراج اي على بروشين فوا.